السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في درس جديد. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يلقاكم كاملين في أحسن الأحوال. وقبل ما نبدا الدرس بغيت نشكر الناس اللي انضموا جداد للقناة، كنقول لكم مرحبا بكم كاملين جداد والقدام، وكنبداو الدرس على بركة الله. درس اليوم لي بريبوزيسيون، حروف الجر دو، دو اي دي. هناك مجموعة من أدوات حروف الجر، ولكن غنقتصر فقط على دو، دو اي دي. متى نستعمل دو ومتى نستعمل دو ومتى نستعمل دي، هذا هو الهدف من الدرس ديال اليوم. بالنسبة لا بريبوزيسيون دو، هناك 4 حالات كنستعملوا فيها دو، وبالنسبة لدو اي دي هناك حالة واحدة كنستعملوا فيها دو وحالة واحدة كنستعملوا فيها دي. La préposition de, الحالة الأولى، elle est suivie de la plus non féminin، يعني عندما تكون متبوعة بلا زائد اسم مؤنث. مثال: j'habite en face de la pharmacie، أسكن قبالة الصيدلية. هنايا استعملت في هاد لافراز دو، لماذا؟ لأنها متبوعة بلا زائد اسم مؤنث. بكل بساطة إذا كانت دو متبوعة يعني باسم مؤنث كنستعملوها. الحالة الثانية elle est suivie de L apostrophe plus nom masculin ou féminin، يعني في هذه الحالة الثانية كنستعمل دو إذا كانت متبوعة ب L apostrophe بغض النظر على الاسم واش مذكر أو مؤنث، يعني كيف ما كان المهم هو L apostrophe كنستعملو دو. Exemple: il vient de l'école، يعني جاء من المدرسة. هنا استعملت دو لأنها متبوعة ب L apostrophe. الحالة الثالثة elle est suivie d'un nom propre. شنو هو النون propre؟ هو إما اسم ديال personne، ديال شخص، مثلا أمين، سليم، نادية، أمينة، أو اسم ديال دولة أو اسم ديال مدينة كنستعملو دو. Exemple: il vient de Rabat، جاء من الرباط. هنا غابة هو اسم مدينة اللي هي الرباط، هذا الشيء علاش استعملت في هاد لافراز دو. الحالة الأخيرة elle est suivie d'un adjectif possessif. les adjectifs possessifs إن شاء الله غادي نحاول ندير فيديو آخر على هذا الدرس إن شاء الله. هنا لخصتهم لكم شنو هما هاد لي زادجيكتيف بوسيسيف اللي هما كنعبروا بهم على الملكيه: ما، تا، سا، مون، طون، سون، مي، تي، سي، نوتر، فوتر اي لور. هادو هما لي زادجيكتيف بوسيسيف. عندنا اكزامبل: سي لو بير دو مون امي، هذا ابو صديقتي. هنا استعملت في هاد لافراز استعملت دو لانها متبوعه بادجيكتيف بوسيسيف، يعني اذا كانت شي ادجيكتيف من هاد لي زادجيكتيف كنستعملو دو. اذا هادو هما الحالات اللي كنستعملو فيها دو. نعاودها لكم: اذا الحاله الاولى اذا كانت متبوعه باسم مؤنث، الحاله الثانيه اذا كانت متبوعه بال ابوستروف، الحاله الثالثه اذا كانت متبوعه بالنون بروبر يعني اسم ديال شخص او مدينه او دوله، والحاله الاخيره اذا كانت متبوعه بادجيكتيف بوسيسيف يعني شي ادجيكتيف من هاد لي زادجيكتيف. الان غادي ندوزو للاستعمال ديال دو اي دي. بالنسبه لدو اي دي عندنا كل وحده فيهم عندها قاعده ديالها. بالنسبه لدو، دو بلس لو يعني دو زائد لو كتعطينا دو، دو زائد لي كتعطينا دي. هادو هما القاعدات اللي كاينين بالنسبه لدو اي دي. هنا دي زيكزامبل باش نفهموا هاد القواعد. عندي لا فراز الاولى: جو بوا دو لو كافي. جو بوا اشرب، بوا لو فيرب boire au présent، je bois de le café، أشرب القهوة. بالنسبة لدو بلس لو يعني ما كايناش في اللغة الفرنسية، يعني هاد الكتابة كتابة خاطئة، يعني ما يمكنش نكتب جو بوا دو لو كافي، غنكتب دو.
إذا دو بلس لو كتعطينا دو. الجملة التالية سي لو بيرو دو لو ديريكتور. نفس الشيء ما يمكنش نكتب دو لو كنكتب دو. إذا بكل بساطة ملي كتكون عندي دو بلس لو كندير دو، يعني هذيك الكلمة اللي كتكون مذكرة كنكتب دو. إذا كانت في الجمع كنكتب دي. الآن غادي ندوزو لواحد التطبيق نشوفو واش غادي نستعملو دو أو دو أو دي. غادي نواصلو الدرس ديالنا بهذا التطبيق. إذا عندي مجموعة ديال الجمل وغادي نحاول نشوف واش غادي نستعمل دو أو دو أو دي. الجملة الأولى سي لو بير نادية. إذا أشنو غنستعمل؟ غادي نستعمل دو. لماذا؟ لأن عندي ان نون بروبر، عندي اسم ديال شخص، إذا غنستعملو دو. سي لو بير دو نادية، يعني هذا أبو نادية. الجملة الثانية جي اشوتي بواسون، اشتريت السمك. إذا هنا ما يمكنش نقول جي اشوتي دو لو بواسون، يعني دو لو ما كايناش في اللغة الفرنسية. هادشي علاش غنستعمل دو، لأن دو هي لو بلس هي دو بلس لو. J'ai acheté du poisson. الجملة الثالثة il parle film، يعني كيتحدث ليا على أفلام. هنا فيلم يعني au pluriel في الجمع. أشنو غادي نكتب؟ دي. il parle des films. الجملة الرابعة j'ai vu les clés la voiture، يعني رأيت مفاتيح السيارة. هنا أشنو غادي نستعمل؟ غادي نستعمل دو. لماذا؟ لأن عندي من بعد منها لا بلس نون فيمينا. الجملة الخامسة ce sont les enfants ma sœur، يعني هؤلاء أبناء أو أطفال أختي. أشنو غادي نستعمل؟ أيضا دو. لماذا؟ لأن من بعد منها adjectif possessif. كيف ما شفنا إلا كان adjectif possessif كنستعمل دو. سي لو ليفر آدم. هنا أيضا غنستعمل دو. لماذا؟ لأن عندي هنا من بعد منها آدم اللي هو ان نون بروبر، يعني اسم ديال شخص. هادشي علاش استعملت دو. سي لو ليفر دو آدم، يعني هذا كتاب آدم. الجملة السابعة il vient l'hôpital، يعني جاء من المستشفى. اش غادي نستعمل؟ أيضا دو. لماذا؟ لأن عندي من بعد منها ال apostrophe. إذا كانت ال apostrophe كنستعمل دو. الجملة الموالية la voiture professeur. la voiture professeur يعني سيارة الأستاذ. إذا شنو ما يمكنش نقول la voiture de le professeur، هادشي علاش غنستعمل دو، لأن هي الجمع ديال دو بلس لو. الجملة الأخيرة une question principe. هنا كاين واحد الاستثناء اللي ما تكلمتش لكم عليه يعني في الأول ديال الدرس. هنا برانسيب هو ان نون ماسكولين، يعني اسم مذكر. يعني نورمالمون خاصني نستعمل دو لانه اسم مذكر، ولكن ما غنستعملش دو، غنستعمل دو واخا هاد يعني برانسيب هو اسم مذكر استعملت دو. لماذا؟ لان دو هي ايضا كتستعمل ملي كنهضر على واحد الشيء اللي هو غير محدد. هنا une question de principe يعني مسألة مبدأ، ما حددتش أنا أش من مبدأ كنهضر عليه. يعني هضرت على المبدأ بصفة عامة. ملي كنهضر على شي شيء بصفة عامة ما كنحددش فيه كنستعمل دو واخا يكون الاسم مذكر أو مؤنث. إذا كخلاصة الدرس كنستعمل دو ملي كتكون يعني متبوعة
ب ال apostrophe أو un nom propre يعني اسم شخص أو مدينة أو دولة. ملي كتكون أيضا متبوعة بادجيكتيف بوسيسيف وكتكون متبوعة بلا بلوس نون فيمينين. وقلنا ايضا كيف ما شفنا في هذه الحاله ملي كنستعمل دو ملي كنهضر على شي حاجه بصفه عامه يعني ما كنحددش فيها كنستعمل دو. بالنسبه لدو هي ملي كنبغي نستعمل دو بلس لو في اللغه الفرنسيه كيف ما قلنا ما يمكنش نستعمل دو بلس لو. هادشي علاش كنستعملو دو هي يعني المجموع ديال دو بلس لو. بالنسبه لدي هي المجموع ديال دو بلس لي. كنتمنى نكون شرحت الدرس بطريقه بسيطه وتكون وصلاتكم. الا استفدتوا من الدرس بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وما تبخلوش عليا بالاشتراكات ديالكم الا مازال ما اشتركتوش في القناه، وضغطوا على زر لايك وفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله اي جديد، وبستمع لكم حتى الدرس الجديد.